يقول بكى الحديد من وحشتي وقال لي أين تروح يا وحشتي يا خلي، أنت تروح وأنا أمشي لحالي وبات وحدي ساهر الليالي. يعني محزن بكى جدا. الحبيب من ساعته وقال لي، بكى الحبيب من ساعته وقال لي، أين تروح يا وحشتي يا خلي. بداية أنا أشوف الشباب يروحون السعودية ويرجعون ويجيبون معاهم فلوس وكذا، وأنا كنت هناك شغال مع الشيبة أحرث البقر في بلادنا. عندنا اثنين من الثيران، والشيبة عاد يحرث هو هناك. لا وأنا لما كبرت شوية عاد حرث. وخلاص بعد ما بغيت جيك قلت له أنا بمشي السعودية، قال لي لا تمشي السعودية أنا بزوجك وما أدري كيف وما أدري كيف. قلت له والله صراحة أنا ضروري إني أمشي على ما قال أروح أترزق الله وأشوف كيف وأرجع. رحت جيزان اشتغلت الشهر 200 ريال. أول أيام اشتغلت ب 150، وبعد 3 أيام كذا حصلت واحد مع حوالي 4 حبات من الظان كان يسرحها معي وأعطانا 50 غلق 200. وقعدت 6 شهور. أول ما وسافرت اليمن أعطيت الفلوس الشيبة وقعدت لي هناك حوالي 3 شهور ورجعت. جيت هنا في نمر. بعد نمر جلست هناك كان ما في شغل. رحت هنا في الغريب. رحت الغريب اشتغلت مع واحد أحمي طير. قعدت معه 20 يوم، الشهر ب 300 ريال، أعطانا 200 ريال أحمي. وحشينا ورجعنا رحنا رحمان. هناك اشتغلنا برضه في حشوش، وارسلت بالفلوس الشيبة هناك ظبط أموري كذا وخطب لي. شفت؟ وبعدها عاد ما يعني الشغل انقطع. رحت عند واحد من بلاد بني المنشية اسمه أحمد بن صالح، شغال في المستشفى في المستشفى هنا في المقص. قعدت معه سنة، الشهر 300. هناك لا بقالة ولا شيء، مقطوع في جبل، الليل ما في السباع في الليل. وسافرت أتزوج ورجعت جيت هنا في الجامعة. بدأنا حصلت على عمي الذي كان عندها الذي أنا كنت شغال عنده واحد، وأنا ما أحب إنه يطلع الذي شغال أقطع رزقه واشتغل. أنا قلت لعمي الذي كنت شغال عنده هي أنا بأخذ لي لفة وبروح أدور لي رزق، وعاد الله يرزقك بعملك. رحت لفيت ما حصلت شغل، رجعت عنده أخذت منه سلف 100 ريال. وجينا هنا حضر أمشي خذنا لفة شرق غرب ما فيش. جيت هنا سيد عبد الله في سجارن، خلصت يعني حصلتها عند حمير وانا مع عمي اخو ابي. خلاص كلم عمي قال له تعطينا واحد من الاولاد، احنا اثنين انا وولد عمي. قال له ايوه. قال لي بيشتغل منكم. انا طبعا انا الصغير سكت. ولد عمي له يبغى يشتغل هو الاولى. خلاص قال ولد عمي يشتغل غالي. بس اشتغلت، كان خاف منزل البير ينزل البير بالمره. كان ينزلنا ولد، كان ينزل قدامي وانا اتبعه شوي شوي عشان تشجع. مش الحال اول الا من حول 4 مرات كان ينزل معي وكذا، وبعض الاوقات اقعد فوق وانا انزل على من بالي يعني يكون يعني شغل الماطور في اي وقت. استمرت معه ما خلصت العميه. بعد ما خلصت العميه لا يقول يا ادري يا غالب ايش رايك تواصل معي في المزرعه. واصلت معه 10 شهور، واصلت ال10 شهور هذه وسافرت اليمن ورجعت وفي شغل هنا في السجارة حشوش ما حشوش. والله رحت أعطينا مع الناس اشتغلنا. لما خلص الشغل لا أما أنا سعيد يقول طبعا أرجع أشتغل المهم. حصلت شغل كثير الحمد لله. عارف أنا أشتغل حتى بعض الأوقات أشتغل في الليل وأنا شغال في المزرعة. كان يصير في الليل أشتغل أنت 2003 بس أنا كنت 2003 كنت
حول مرة يعني. أيوب طارش حبيناه أوليا فنان شعبي، فنان كبير يعني، فنان ما يحتاج إلى أي كلام يعني. أي أي لقاء معاه، أي أغنية معاه تعجبك حتى لو أنت ما تسمع فن أيوب يعجبك صراحة. الأغاني اللي عالقة في ذهنك مثلا، إيش الأغاني اللي تتذكرها؟ والله أغانيه كاملا نحبها صراحة. هسه أيوب والله مرن علي موقفين صعبة جدا جدا خليك تفارق الحين. أول مرة أكلنا الحنش بس الساعة 2 في الليل وأنا أسوق محمد بن، وراح بي محمد علي فارس ما قصر جزاه الله خير، راح بي يعني المرة الساعة 2:30 ولا 3 في الليل على جونا. بعد الله تعالج حقه لما طجت قلنا، لكن الحمد لله قتلتها قدام ما قتلنا. هو قتلنا بس يعني ربك ستر. بس طيب قتلتها وانا مأكول. بعد ما اكلنا قتلتها ما خليتها راح 15 يوم وانا فوق الفراش يعني. قوم بس بالخفيف، ما اقدر اشتغل، ما اقدر اتحرك، رجلي تورمت، انقشع الجلد. جاء والله سبحانه وتعالى جبل الجلد جديد. الموقف الثاني طحت في البير، سافرت من البير مسافة 10 متر وطحت. جيت عند 2 مواطير البير، واحد شغال والثاني طاف. الذي شغال انقلب، وقت ما طحت الكرسي طبعا انكسر الكرسي، الماطور انقلب، صار التانكي مقلوب وهو شغال. خفت انه ما يحرق، انا طفيت وطلعت رجلي مكسوره بسحبها للمرافق. الساعه 11 في الظهر في ايام الصيف، حوالي 20 دقيقه كان شغال، ما هو وقت وانا تعبان. وقت ما انكسرت رجلي ما تاخرت حتى 5 دقائق، طلعت على طول. حسيت بالالم الا وانا في راس البير، ما قدرت اقوم عن المحل يعني. مرضي بالمحسن. مشينا علاه وجاء على طول سقفنا. محمد انتبه لهم كلاب لا تاكل دجاج. الذره نعم، الذره والدخن، غيرها انا مزرعه. ذره في ايام الذره ذره، في ايام الدخن يعني غيرها مزرعه. علف مزرعه يعني، بيش هذا مزرعه، لانك تستفيد بعد الذره، تحميها تستفيد منها من الحب. والله انا اصلا عندي حلال، عندنا هناك بلاد اليمن عندي حلال اشتريتها الحمد لله ما توصل الى 70 راس ما شاء الله الحمد لله ضان. وعندي يمكن حوالي 7 حبات من الغنم، واولادي هناك عندي 4. ما شاء الله. اساميهم؟ اساميهم صابر والثاني علي، بنتين بنات والحمد لله. عاد ينفعنا هناك يعني، يساعدوا امهم وكذا وماشي. وهناك الشيبه برضه ما يقصر معاهم. ولك الخط الذي يجي من هناك عند بلاد عمك موسى ويجي من عند البلاد عبد الله محمد. يلا في امان الله. معي 5 المناوبات سويناها وقت الاكل. في ناس تاكل وناس تحمل، احنا 6 سرنا و5 وانا السادس. 3 ياكلون و3 يحمل، علشان الطير لا ياخذ حق اليوم. اوليا ما جوعهم، اوليا المصارف هذه اختلفهم في اي منطقه واسالهم ولهم كيف غالب بالاكل، جوعكم ولا شبعكم؟ والله يمكن ما فيش زيه في الوجبات هذه، ما يقصر لها. اوليا في الظهر اكلهم حبتين دجاج وحبتين بيوت يصير، وفي الصباح ب7 ريال ب6 ريال خبز ياكلون، والزيد نعطيها الضان. ولو شفتهم ياكلون اكثر زودهم في الخبز وفي الادام، اهم شيء ما يجوع. والثلاجه مليانه، مره لحم مره دجاج، الحمد لله قصيرات. واي حاجه تنقصهم نعطيهم. يقولون يبغون رصيد، يبغون اي شيء اعطيهم فلوس مقطوعه يعني. طول من المصنع على المستهلك وفيات اشتغلوا شغلتكم ما يجي. هو الان في الطريق، من كل من يحمل هذا يحمل هذا يحمل ومشى الحال. اوليا
المزرعة تكون زارعة، صاحب المزرعة يصيد منها رزق، وأنت تصيد رزق، والعامل اللي يشتغل معك يصيد رزق، صاحب الحراثة يصيد معك رزق، الطيور تصيد معك رزق، كل شيء له رزق عند الله سبحانه وتعالى. أو 7 مرات اليوم، كل مرة 4 شهور، مرة 5 شهور، مرة 3 شهور، ما أكثر شيء 6 شهور أقول. الحين لي 2 و6 شهور. بقت كثير، لكن عاد وش نسوي مجبورين.